وسهلين، واش راكم حبوباتي؟ ان شاء الله راكم لاباس، وان شاء الله هذا الفيديو يلاقيكم بالف خير. نقول لكم صحة عشاكم اذا شفتوا الفيديو في الوقت اللي راح نحطو فيه. واش راكم واش حوالكم؟ ان شاء الله صحتكم لاباس. جيتكم باكله صيفية، هذه الاكلة بالخبز مع السخانه والصيف، هذا ما مليح غير بطاطا مقلية، شكشوكه، حاجة في ال four خفيفة. المهم اول حاجة نبداو بها، نظفت هذيك البطاطا وغسلتها، قصيتها دوائر، مرة نحطها في صحنه ونقصها دوائر ونغسل النشا هذاك. الخطرة هذه حطيتها طول. من موراها قصيت الفلفل الوان واشكال هكا تعطي منظر للعين في ال plat، وفي نفس الوقت البنه تاع الفلفل جاية بزاف، جا بزاف بنين. قولوا لي واش راكم، واش حوالكم، واش راكم طيبوا هاد الايامات مع السخانه؟ est-ce que البلاصة اللي راكم فيها عندكم سخانه ولا مازال كاين شوية برود؟ حنا عندنا الجو سخون، الشمس. هنا قلت لكم الفلفل درت انواع واشكال، درت الالوان ودرت الحار وثاني معاه الحلو، كل واحد واش يحب، اي حاجة تحبيها حطيها، يبقى اختيار المقادير واذواق، كل واحد والذوق تاعو. كاين اللي ما يشتيش الحار، كاين اللي ما يشتيش طماطم، كاين اللي ما يشتيش البصله. المهم انا عجبوني هكا الالوان والاشكال هكا يجيو ملاح. كاين مرات ندير غير البطاطا والطماطم نرحيها والفلفل ثاني يكون مرحي والدجاج الفوق وتجي غير البطاطا، يعني كل مرة كيفاه نوعو مع السخانه والاخر، كل مرة نديرو حاجة. هنا الدجاج عندي ما درت له لا توابل لا حتى حاجة، خدمت لهم فرد صوص درتها من الفوق، ومن بعد كي طاب زدت للدجاج هذاك شوية صوص هكا من الفوق باه يتحمر، واحد الصوص هكا spécial تجي بزاف بنينه. درت طماطم ودرت البصله من فوقها، ونروحو مع بعضنا نديرو la sauce، واحد la sauce بزاف هايلة. الحس تاع الولاد ما نعرف كان راكم تسمعوا فيا مليح ولا ها. حالة الصيف، حالة العطلة، الولاد عرام دايرين واحد الحس حالة. المهم هنا عندنا ملح، مغرف كبيرة تاع ملح، وعندنا كزبر وكمون وكرويه، surtout الكزبر والكرويه يديروا واحدة الريحة في البطاطا بزاف هايلة. بصله، ثوم والزيت، طماطم تاع ال boîte مغرف، نخلطوهم مع بعضهم مليح. من موراها ماء مغلي نديروه لها شوية برك، ما نكثروش باش تجي بنينه، خاطر يا déjà النقطة هذيك الكحله راهي تاع الاخر، شرح لي اسمه، تاع التابل. كيما قلت لكم كاس ماء مغلي، ما نكثروش، يا déjà البطاطا والطماطم والفلافل هذوك درت بزاف فلافل، دوك يطلقوا الماء تاعهم وتجي بزاف بنينه. نديروا لها هذيك la sauce من الفوق، نغلفها بورق الطهي، بعدها نزيد لها الالومنيوم. ورق الطهي هذاك خليها طيب بزاف بنينه وتجي la sauce بلا ما نكثروا الماء باش تجينا التوابل هذوك والبنه تاع الفلافل والبطاطا تجي بزاف هايلة. من موراها بلا ما ننساو الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم، عليه افضل الصلاة والسلام. وما ننساوش اللي مشترك في القناة نقولوا لها مرحبا بك في قناتي، واللي مش مشتركة في القناة نقولها ما تنسايش الاشتراك في القناة. راني بزاف فرحانة بالعدد اللي وصلت له قناتي بعد ما كنت ب abonnée وحده، سبحان الله. يا ربي ربي يدوم المحبة ان شاء الله، ونكونوا في اعلى المراتب، وكل واحد يعطي له ربي واش راهو يتمنى. قناتي درك راهي 500، راني بزاف فرحانة بكم، وان شاء الله نكملوا مع بعضنا ونوصلوا الاعداد اكثر ان شاء الله. بعد ما طابت لي حكمت bol صغير درت فيه زوج مغارف كبار زيت، مغرف وحده تاع كمون، ومغرف صغيرة نتاع عسل، ومغرف تاع هريسه، خلطهم مع بعضهم مليح ودرتهم فوق الدجاج برك، فوق الدجاج فقط. ان شاء الله عجبتكم الوصفة، ونلاقيكم في فيديو جديد. bye bye.